بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ الرحمن علم القرآن، خلق الانسان علمہ البیان۔ الشمس والقمر بحسبان، والنجم والشجر يسجدان، والسماء رفعها ووضع الميزان، اللہ تطغوا فی المیزان، وآقموا الوزن بالقسط ولا تخسروا المیزان، والارض وضعها للانام، فیہا فاکہۃ والنخل ذات الاکمام، والحب ذو العصف والریحان، فبأي آلاء ربكما تكذبان۔ خلق الإنسان من صلصال كالفخار، وخلق الجان من مارج من نار، فبأي آلاء ربكما تكذبان۔ رب المشرقین ورب المغربین، فبأي آلاء ربكما تكذبان۔ مرج البحرین یلتقیان، بینہما برزخ لا یبغیان، فبأي آلاء ربكما تكذبان۔ یخرج منہما اللؤلؤ والمرجان، فبأي آلاء ربكما تكذبان۔ وله الجوار المنشآت في البحر كالأعلام، فبأي آلاء ربكما تكذبان۔ كل من عليها فان، ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام، فبأي آلاء ربكما تكذبان۔ يسأله من في السماوات والأرض، كل يوم هو في شان، فبأي آلاء ربكما تكذبان۔ سنفرغ لكم أية الثقلان، فبأي آلاء ربكما تكذبان۔ یا معشر الجن والانس، ان استطعتم ان تنفذوا من اقطار السماوات والارض فانفذوا، لا تنفذون الا بسلطان، فبأي آلاء ربكما تكذبان۔ یرسل علیکما شواظ من نار ونحاس فلا تنتصران، فبأي آلاء ربكما تكذبان۔ فإذا انشقت السماء فكانت وردة كالدهان، فبأي آلاء ربكما تكذبان۔ فيومئذ لا يسأل عن ذنبه إنس ولا جان، فبأي آلاء ربكما تكذبان۔ يعرف المجرمون بسيماهم فيؤخذ بالنواصي والأقدام، فبأي آلاء ربكما تكذبان۔ هذه جهنم التي يكذب بها المجرمون، یطوفون بینہا وبین حمیم آن، فبأي آلاء ربكما تكذبان۔ ولمن خاف مقام ربه جنتان، فبأي آلاء ربكما تكذبان۔ ذواتا أفنان، فبأي آلاء ربكما تكذبان۔ فیہما عینان تجریان، فبأي آلاء ربكما تكذبان۔ فیہما من کل فاکہۃ زوجان، فبأي آلاء ربكما تكذبان۔ متکئین علی فرش بطائن ومن استبرق، وجنى الجنتين دان،
فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهن قاصرات الطرف لم يطمثهن إنس قبلهم ولا جان فبأي آلاء ربكما تكذبان كأنهن الياقوت والمرجان فبأي آلاء ربكما تكذبان هل جزاء الإحسان إلا الإحسان فبأي آلاء ربكما تكذبان ومن دونهما جنتان فبأي آلاء ربكما تكذبان مدهامتان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهما عينان نضختان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهما فاكهة ونخل ورمان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهن خيرات حسان فبأي آلاء ربكما تكذبان حور مقصورات في الخيام فبأي آلاء ربكما تكذبان لم يطمثهن إنس قبلهم ولا جان فبأي آلاء ربكما تكذبان متكئين على رفرف خضر وعبقري حسان فبأي آلاء ربكما تكذبان تبارك اسم ربك ذي الجلال والإكرام